اسمح لي يا شيخ، تعبتك معاي، بس كل اللي اتمناه منك يا شيخ ما تنساني في الدعاء. ادعي لي يا شيخ، ادعي لي يا ابو هاشم، ادعي لي. فإذا ملك المسلم النصاب وحال عليه الحول، بمعنى مرت سنة كاملة على ملكيته لهذا المال، هنا نقول له تجب عليك الزكاة. مثلا من ملك 10,000 ووجبت عليه الزكاة، فنقول له إن 1,000 الأولى لك، 1,000 الثانية لك، 3,000 لك، 4 لك، 5 لك، 6 لك، 7 لك، 8 لك، 9 لك. أما 10 فهي لك أيضا، لكن استخرج ربعها للمستحقين. وهذه النسبة تسمى الزكاة. أنتم متصورين كم نسبة الزكاة قليلة؟ 2.5% فقط. لذلك لم يكن مستغربا على سبيل المثال ما أورده الدكتور علي قرداغي في بحثه أنه في عام 2008 بلغت الأموال المودعة في البنوك وفي البورصة الخليجية بلغت أكثر من 4 تريليون دولار، ولو استخرجنا منها نسبة 2.5% وهذا مقدار الزكاة، فإن الزكاة في الأموال تصل إلى 100 مليار دولار، وهذا مبلغ يستخرج سنويا. أعتقد دكتور أن هاي المبالغ الهائلة ممكن تنهي مشكلة الفقر، مو بس في الخليج عندنا، حتى في الوطن العربي، وممكن استثمارها في مشاريع تنموية ضخمة. لكن ليش الناس تتهاون في أداء الزكاة؟ وين الخلل؟ إلهي رجعت بذل افتقاري، بخوفي بضعفي، بدمع انكساري، رجعت أبوء إليك بسري، وأنت العليم بكل السرار. أحث خطايا فرارا وخوفا ومنك، ولكن إليك فراري. وين الخلل؟ المقاول شكله بيتأخر. احنا اتفقنا معاه يسلمنا العمارة عقب 18 شهر. إذا على هالحالة متى بيخلص؟ والله يا ابو احمد انا كلمته اكثر من مره وتقريبا شبه يومي، بس احس يتهرب مني. شلون؟ يتهرب؟ اسمعني، اتصل عليه الحين وقول له اما يلتزم بالوقت المحدد في العقد ولا بينه وبين المحاكم. ان شاء الله طال عمرك ان شاء الله.
طويل العمر، هذه الملفات يطلبها. ايه خلهم لي مشكور. ان شاء الله. طويل العمر، جاك اتصال قبل نص ساعة من الشيخ حسن، تبغى اتصل له يكلمك؟ حسن، ايه حولني عليه. ان شاء الله. ولا دريت ابوي؟ خلاص انا بكلمه وانا رايح في الطريق. مشكور. إن شاء الله. اوف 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 ولا شيخ طلع المبلغ وايد كبير. 250 ألف ريال، مبلغ كبير. اي شيخ انت قاعد تقول الحين 250 الف ريال، يعني هذا المبلغ انت تدري انا ممكن افتح بمشروع. هذا المبلغ يا ابو احمد هو نسبة زكاة مالك. انت لا تشوف له المبلغ، شوف راس مالك كم، ما شاء الله عندك ملايين. اي ما عليه يا شيخ، بس انت يعني انا يوم قلت لك شوف نسبة زكاتي افتكرت بتقول لي انت 5000 ريال 10000 ريال، بس مو 250 الف ريال. يا ابو احمد تظن الموضوع على كيفي؟ نسبة الزكاة رب العباد هو اللي محددها بحكمة، وانت اللي طلبت مني اشوف كم نسبة زكاة مالك. اي ما عليه يا شيخ، بس انا الصراحة ما توقعت انه بيطلع المبلغ هالكثر. انت لا تنسى شيخ بعد انا ريال شغال في السوق وعندي التزاماتي المادية. امرك عجيب، حتى الزكاة من التزاماتك المادية المفروض تكون في اول القائمة. شيخنا الفاضل، انا صراحة ما بدش وياك في جدال يعني عقيم وما بنوصل الى النتيجة. انا كل اللي اطلبه منك انك تمهلني كم يوم علشان ادرس الموضوع من جديد. يا ابو احمد والله الموضوع مو بحاجة الى دراسة، هذه زكاة واجبة عليك يا رجل، طلعها قبل ما تندم وتصير مجرد امنية. نسبة الزكاة هذه وسخ، اذا طلعتها الله بيبارك في بقية مالك. وصاخ يا شيخ وصاخ، يا حالات هالوصاخ. على كل يا شيخ انت ما قصرت، رايتك بيضة وجزاك الله خير. الله المستعان. اسمح لي يا شيخ تعبتك معاي، بس كل اللي اتمناه منك يا شيخ ما تنساني في الدعاء. ادعي لي يا شيخ، ادعي لي يا ابو هاشم، ادعي لي. أنا من عثرت مرارا بدربي، ومن لي سواك يقيل عثاري، ومن لي سواك ليغفر ذنبي، ويقبل يا رب مني اعتذاري، ومن لي سواك يفرج كربي، ويشفي فؤادي، ويطفئ ناري، ومن لي سواك يقوي دربي، يسدد خلف الرسول مساري، فأنت الرحيم وأنت الكريم، وحكمك يا رب في الكون جاري. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب
فأصدق وأكن من الصالحين.